يا شباب بعد اذنك. الله اكبر. وينك؟ ليش عم تصيحوا؟ جاو واحد الله خلص يا شباب اللي يحب الله يوحد الله. لا اله الا الله. كان بين شوي لا حدا يشدوا لا حدا يشدوا يا شباب. هلا ناخذ شيل هذا يا شباب. جابوا لك شوف خلينا يا عجيز لا بعيد عنك يا شيخ. انا نبي عمود يا شيخ على جرفايه. شوي يا شباب. من والله شايف صلينا على النبي. صلينا على النبي. صلي شوي ايدك. شيل العمود ما يطلع العمود نتجوزه. اجره تحت العمود موسى اجره تحت العمود. شيل العمود. لا تقع الحجره هاي جويدك. شيلها هاي يا شباب يا شباب ما يقدر يشيل شوي يا شباب ان شاء الله من ارجع شيلها بس شوي يا شباب عليه اهو. شوي من عندك عشان ما تمشي. ارجع صل على النبي. ما يطب يا شيخ تعال يا شيخ. شباب شيلوا هاي شيلوا من هون. هاي رجع لا تخافوا يا رب بس واحد يقصين يا شباب. صل على النبي بس ادعوا للولد يا شباب. العمود اللهم صل على النبي. اللهم صل على نبينا محمد. اللهم صل على سيدنا. وين الغزمه وين؟ العمود انكش العمود من ورا. انكش العمود من ورا. اجره تحت العمود. اعطينا الغزمه. اعطيني لا واحد موسى بيدك من ورا من هون. سند للشاب سند صغير عيفوه لحاله يشتغل. عملك شيخ عيفوه عملك بس عملك شوي عملك بس رجعوا عملك شيخ عملك رجع خيو ميه يا شباب بس طلعت ميه الواحد بس كذا ميه يا شباب. والله تباري يا غسلنا وجهه بس واحد يمسح له وجهه ما يصح يا رب. الله اكبر. ناس ترفع ارفعها يسحبها من هنا. انت موسى شوي ها شوي الله يهديك. اسحبها ارفعوها. قول الله واحد يسوي 10 موسى على ملك. شوي يا ابو شوي يا رب صل على النبي. الله اكبر. يلا معلش خلاص خلص اجراء ثانيه. ثواني بس تعالوا محمد شباب بس شوي. وين المي؟ جنبين السوداء. هذا بس على قد ندي لك اياها مي. لا اعطينا مي
ابن عمي شيل اجرك ونظف. ابن عمي شيل اجرك شيل شوي يا ابن عمي والله ما هو بشرب هذا الحارس هذا واحد واحد بس شيل الحجراء شيل الحجراء شيلها يا شباب والله بس هدوا شوي وصلوا على النبي. ايوه شيلوا من ورا سبحان الله يا شباب شوي ما بده ما بده لا ما بده ما تخاف حبيبتي لا تخاف بس الحجره هاي لا الصفرة درجة درجه هو على الدرجة على الاجره يا شباب